السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة بأمر كورة عالمية، أخبارنا العالمية والمحلية. لايك وشير، واللي مش مشترك في القناة يشترك. الأهلي وفلامينجو على المركز الثالث والرابع. هزيمة الأهلي 4-2. برضو هنتكلم يعني ليه الأهلي اتغلب 4-2 مع إن الأهلي كان حلو كان كويس. أسباب كتير تخلي الأهلي يتغلب 4-2 يا جماعة. برضو زي ما قلت في مباراة بعد هزيمتنا من ريال مدريد، محدش يزعل، برضو محدش يزعل، أنت رابع العالم. اللي يقول لك غير كده ما يفهمش حاجه في الكوره. تزعل ازعل عادي، انا زعلان ان الاهلي اتغلب، لان الاهلي مباراه زي دي سهله مش صعبه على فكره. فلامينجو بالرغم من هو فريق يعني كبير وفريق قوي، ولكن سهل جدا كنت تفوز عليه النهارده. من ضمن الاسباب الخطه او بدايه التشكيله. النهارده كولر بدا بتغييرات كتير، وده عنده اسبابه. انك انت تلعب 4 مباريات في خلال 10 ايام تقيله، لعيبه مجهده. 4 مباريات في 10 ايام يعني كل يومين يومين ونص مباراه، دي صعبه جدا. فلازم كان كولر يعمل روتيشن، وكان يعمل تريحه لبعض اللعيبه. يعني ده برضو يعني خطأ في التشكيل، ولكن اجباري او غصب عن المدرب بسبب تلاحم المباريات. بدأ كولر النهارده خالد عبد الفتاح بديل لمحمد هاني، طبعا محمد الشناوي زي ما هو، ياسر ابراهيم بديل لمحمود متولي، محمد عبد المنعم، علي معلول المرهق وبان عليه الارهاق النهارده بالذات. علي معلول اكتر لاعب النهارده ظهر عليه الارهاق، وضربه الجزاء اللي ضيعها دي ممكن كانت تفرق كتير مع النادي الاهلي، كانت تفرق كتير قوي مع النادي الاهلي. محمد شريف اللي غير موفق، محمد شريف يعني انفراد وانت فايز 2-1 يا راجل، فريق فايز 2-1 وانفراد انفراد. يعني انت مهاجم، دي مش عايزه شوط، دي مش عايزه قوه، دي عايزه لمسه سحريه، هدف يا ترقص الجول يا تعملها من فوق الجول يا تركن. لكن الشوطه انت ضيعت البرونزيه لنادي الاهلي محمد شريف، انت وعلي معلول. ولكن علي معلول عشان ربنا بيحبه، بعديها بدقيقتين احمد عبد القادر جاب الهدف الثاني، يعني النتيجه 2-1 ومحمد شريف منفرد. كان تبقى النتيجه 3-1، اي نعم كان مطرود واحد طرد، 3-1 كان الماتش خلص. عندك حمدي فتحي ومروان عطيه في نص الملعب، عبد القادر وطاهر محمد طاهر وبيرسي تاو ومحمد شريف. اقدر اقول لك ان النهارده شوف صعوبه المباراه، وان كولر جازف ولعب 4-4-2 كولر النهارده فتح خطوطه. من ضمن الهزيمه النهارده فتح الخطوط، يعني تغيير في التشكيله، فتح الخطوط، طرد خالد عبد الفتاح اثر، ارهاق لعيبه، ضربه جزاء بتاع علي معلول، ضياع الانفراد بتاع محمد شريف. يعني لو محمد شريف النهارده موفق او ضربه جزاء على معلول جد، كان الاهلي النهارده طلع يعني على الاقل 3-2، على الاقل 3-2. من ضمن برضه الاسباب الهزيمه النهارده الحكم مصطفى برضه، يعني مش عايز اقول لك ظالم الاهلي ولا نعلق على التحكيم، ولكن كم ضربات، 3 ضربات جزاء في مباراه، يعني 3 ضربات جزاء في المباراه. طرد خالد فتح يعني انا شايفها مش محتاجه طرد، يعني مش محتاجه طرد. ولكن النهارده الاهلي يا جماعه ما حدش يزعل. الخطيب ارسل لسيد عبد الحفيظ او بعد اتصال بكابتن سيد عبد الحفيظ، وقال خلي اللعيبه تنسى كاس العالم للانديه، وقال لكولر يا كولر ينسى كاس العالم للانديه ويستعد لافريقيا والدوري. داخلين على يعني معركه في افريقيا ومعركه في الدوري. افريقيا عندنا مباراه هامه يوم السبت اللي جاي مع الهلال السوداني، مباراه صعبه جدا علينا، نسيان مباراه فلامينجو ونسيان كاس العالم للانديه. اديتوا ما عليكم من اول ماتش لاخر ماتش، 4 مباريات انا شايفها مباريات يعني للاهلي مباراه جيده جدا، ما ضعيفه ولا ممتازه لكن جيده جدا. اول مباراه ممتازه، ثاني مباراه ممتازه، ثالث مباراه برضو امام ريال مدريد ممتازه وكويسه برغم الهزيمه 4-1. ولكن انتوا عارفين الجونين او الهدفين جم متى؟ في الوقت بدل الضايع. النهارده مباراه كويسه، لولا الاخطاء النهارده كان الاهلي طلع بنتيجه اكبر من كده. ديانج غلط النهارده في الهدف الرابع زي ما غلط امام ريال مدريد.
فمحدش يزعل يا جماعه. فالاهلي النهارده عمل اللي عليه في البطوله دي، مجمل البطوله دي لعيبه، مكاسب برضو اقول لك، مكاسب بالجمله بالجمله. مفيش الا اصابه واحده بس، عمرو نصير اصابه سهله ان شاء الله، والحمد لله ان اللعيبه طلعت بلا اصابات. يا جماعه كاس عالم الانديه متعه للمتعه، يعني يكفي ان اللعيبه اتمتعت، و11 يوم خدها الاهلي وجماهير الاهلي للمتعه. الاهلي النهارده حتى اللحظات الاخيره هو بيلعب وبيأدي، فمش عايزين حد يزعل. الاهلي رابع العالم، الاهلي رابع العالم. اي حد يتكلم معاك غير كده قول له ما حدش هيتكلم معاك، اي حد يتكلم معاك احنا رابع العالم، انتوا يا زمالك سادس الدوري. انا مش عايز ادخل الزمالك في الموضوع، ولكن انا بقول ليه، لان انا عارف ان اللي هيتكلم ويقول لك يا ابو اربع زملكاويه بس، زملكاويه بس، الزمالك سادس الدوري، احنا رابع العالم. الزمالك يعني الاخير في مجموعته في افريقيا، بتغلب من بلوزداد 1-0 امبارح. على فكره هزيمه الزمالك امبارح هزت الزمالك وهزت اداره الزمالك وهزت جماهير الزمالك. جماهير الزمالك راحت لمرتضى منصور في بيته، تهددوا انه يسيب نادي الزمالك. لنا حلقه كامله عن كواليس طبعا كاس العالم للانديه وكواليس هزيمه الزمالك من بلوزداد. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.